السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بجميع الإخوة والأخوات في هذا الفيديو ديال اليوم. هذه واحد الأرض المساحة ديالها 2800 متر، كتواجد ما بين مدينة بن سليمان ومدينة بوزنيقة. كتبعد على مدينة بن سليمان تقريبا بواحد 5 كيلومتر، وكتبعد على بوزنيقة تقريبا بشي 12 كيلومتر تقريبا. فهاد الأرض هي اللي كتشوفو معنا، فهي المساحة ديالها 2800 متر، مسجلة محفظة، titre foncier، عندها titre ديالها بوحدو، وداير بها السياج كما كتشوفو معنا، وجات قريبة من الغابة. حنا غادي نحاولو ندورو عليها كاملة تقريبا. فكما كتشوفو معنا هادي هي البقعة، الحدود ديالها كما كتشوفو معنا جات en face مع الغابة. موقع رائع بالنسبة اللي كيبغي الهدوء وكيبغي الغابة، فهي جات محاذية للغابة. هادو هما الحدود ديالها، مولاها راه دور بها السياج ودير شي نخيلات دور بها النخل. ها الغابة en face معاها كما كتشوفو معنا. الحدود راه ما بينين، حنا غنحاولو ندورو بها كاملة. فنذكر بالمساحة، المساحة 2800 متر، titre foncier، مسجلة محفظة، عندها شهادة ديال المحافظة ديالها. الحدود هما هادو، حنا غادي نحاولو نقربو باش يبانو لكم مزيان. الأرض راه جات في موقع رائع، الهدوء بالنسبة اللي كيبغي الهدوء، الطبيعة كما كتشوفو معنا. هادو هما الحدود، الجيران هما هادوك كما كتشوفو معنا. وهاد الموقع راه ما بين مدينة بن سليمان وبوزنيقة، قريب للغابة. هاد الغابة إلا مشيتي معاها كتخرجك لمدينة بن سليمان. فالأرض هي هادي كما كتشوفو معنا، titre foncier 2800، مسيجة. بالنسبة للثمن مولاها راه كيطلب فيها 86 مليون. الأغلبية غادي يجي الثمن مرتفع، ولكن هاد المنطقة هادي راه الثمن نيت فيها مرتفع. الأرض هنايا قليلة والموقع راه جميل، وبالنسبة لل titre قليل فاش كتلقى ال titre أرض صغيرة عندها ال titre foncier ديالها. وهنا الأراضي بالنسبة للثمن ديال الأراضي في هاد البلاصة هادي راه مرتفع. ايوا البقعة هي هادي، الثمن راه قلت لكم 86. فاللي جاي يشوفها يشوف مولاها نيت راه يقدر ينقص ليه شوية. أهم حاجة هو الأرض راه عندها ال titre ديالها، مسجلة محفظة، عندها الشهادة ديالها، شهادة المحافظة. الأرض راه مسيجة، وهنا راه كاين الأمان، قريبة للغابة، الهواء نقي، الموقع تا هو جميل، الجيران راه الله عمرها دار هنايا. وباش بعيدة على الكودرون تقريبا واحد 300 متر باش بعيدة على الكودرون. كاينة طريق رئيسية كتدخل حتى لعندها، والناس راه بانين هنايا كاع في اللور ديال هاد الأرض هادي، راه الناس بانين وساكنين. بالنسبة للأمان راه كاين. هاي باش مزيانة، قريبة لبن سليمان، قريبة لبوزنيقة. وقريبة حتى لكازا، من كازا لعندها تقريبا راه واحد ساعة المكانة، والرباط حتى هي راه نفس المسافة، جات الوسط تقريبا. ايوا الأرض راها مسجلة محفظة، قريبة للغابة. بالنسبة للناس اللي كيبغيو يديرو الرياضة راه موقع جميل رائع. وبالنسبة للثمن راه قابل للتفاوض، اللي بغا يجي يشوف ويتفاهم مع مولاها إن شاء الله راه يجعل الله خير. وبالنسبة اللي بغا معلومات عليها ولا بغا يتواصل مع مولاها فمرحبا يتصل بنا، ديك الساعة راه نلاقيوه مع مولاها إن شاء الله. وكما قلت لكم هاد المنطقة راه الأراضي بحال ما هكا صغيرة وعندها التيساع ديالها راه قليلة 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 جدا، قليل فاش تلقى بحال هاد البقعة هادي بالتيساع ديالها. وحتى الهكتارات ما بقاوش، كتلقى غير على الشياع مثلا كتلقى 1000 متر على الشياع، كتلقى 2000 على الشياع، فهمتي؟ قليل فاش كتلقى بقعة صغيرة وعندها التيساع ديالها قليل. و surtout هاد ال secteur هذا راه مرتفع شوية الثمن. ايوا اللي مكتبه لهاد الارض راه ان شاء الله يتصل بنا ويجي يشوف في عين المكان ويشوف مولاها اللي تتلاقى به ويتعرف عليه، وما نتمناو ليه غير الخير والتوفيق ان شاء الله. وبالنسبة للناس اللي كيتصلوا بيا كيقول لي ما كنلقاو التليفون مشغول، فراه بعض المرات كنكون كنهضر مع شي حد، والأغلبية مع الكثرة ديال الاتصالات إلا ما شدش التليفون نخليوه غير message ولا شي audio في الواتساب، راه إن شاء الله غادي نجاوب إن شاء الله بإذن الله. وهادشي اللي كاين، مرحبا بالجميع، وما كاين غير الجديد إن شاء الله من هنا لقدام. ونتمنى كل واحد إن شاء الله يلقى داكشي اللي كيقلب عليه، والله ييسر للجميع. وتهلاو لي ديما في راسكم، وتبارك الله عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.